طيب، لاعب سابق معناها الملعب التونسي، اولمبي الباجي ونادي الصفاقسي، وكمدرب معناها كنت معناها دربت الملعب التونسي نجم متلوي حمام الأنف، ومدرب الاول نتاع المنتخب التونسي المحلي، ومساعد مدرب. مشيت عملت زوز كؤوس افريقية وكاس العالم مع كاسبر جاك وليكانز ونبيل معلول. معناها واضحه، معناها فريق تعرف انت معناها لازم ياخذ اكثر ثقة في نفسه كلاعبين وكإطار فني، معناها ونعمل البصمة نتاعنا. والحمد لله عندي من الخبرة ما تكفيني، وكيف كيف ثم لاعبين عندهم خبره موجودين توا معنا. وديما نقول انا الدوري معناها الجزائري كيما الدوري التونسي، ما ثماش فرق معناها تفرق في ال qualité تاع الجوارات، بالعكس ال niveau قريب بعضه. يمكن ماديا ثم فرق اكثر من فرق، لكن ال qualité اللاعب، surtout اللاعب الجزائري، معناها قرب برشا لبعضهم. اللي يمشي يفرق بعد اللي يبدا منظم خير وحاضر بدنيا خير هو مش يعمل فرق.